Bien. Donc on va essayer maintenant de faire un TP, un premier TP après avoir fait notre premier algorithme. Donc je fais TD تاعنا la dernière fois on a vu c'est-à-dire on a vu comment créer un algorithme, comment construire un algorithme. Donc je fais الطريقة اللي نستخدموها. Donc تتكون l'exercice هذا هو écrire un algorithme qui lit deux entiers x et y au clavier puis affiche leur somme et leur produit. Donc je fais l'exercice في TD1. OK. شفنا الطريقة كيفاش نحلوه. قلنا il faut le lire, analyser l'exercice بعد écrire l'algorithme. حلينا مع بعض l'exercice, تبعنا هذه الطريقة حلينا مع بعض l'exercice في TD1. maintenant ها هو l'algorithme اللي توصلنا له في TD. on حلينا وكتبنا l'algorithme. donc هذا هو très bien le modèle informatique تاعنا. c'est l'algorithme qui fait la résolution تاع هذا le problème ou bien هذا l'exercice. bien. maintenant une fois l'algorithme خدم لي نروح لا سال تي بي. هنا لا سال تي بي الخدمه غادي تجيك سهله باسكو التي دي هو الاساس. علاه؟ في التي دي هو اللي فكرنا حللنا شفنا شنو هما لي دوني تاعنا شنو هما لي كونستانت شنو هما لي انستركسيون اللي نخدموا بهم ثم وين درنا التحليل وفكرنا غايه باش خرجنا بهذا الالغوريثم. دونك لاحظوا بلي هذا سي ان الالغوريثم تاع هذا بتيت اكزرسيس. دونك دائما ندير الاسقاط بلي ممكن يكون عندك اكزرسيس كبير ان اكزرسيس كبير وين كاين بزاف لي دوني وبزاف لي انستركسيون. دونك يدي الوقت تادير الالغوريثم باش تفكر فيه وتادير تحل الاكزرسيس وتفكر وتكتب الالغوريثم يدي لك وقت. هذا هو الوقت المهم. اون فوا تخرج بالالغوريثم لا بروغراماسيون تجيك سهله بزاف. علاه؟ باسكو لا بروغراماسيون تدي هذا الالغوريثم تدخل لا سال تي بي وتحاول دير لا تراديكسيون. غير هذا الالغوريثم ترجمه باللغه السي. حنا نخدموا لونغاج سي. ترجمه بالسي وتدير لي زيكزيكسيون تاعك سي تو تشوف النتائج. سايت هنا ما تفكرش بزاف باسكو التفكير سي فكرت اون فوا خرجت بهذا البرودوي خرجت بهذا الالغوريثم بهذا النتيجه تاع الحل التمرين ودرت لي هذا لو موديل تاع الالغوريثم سي طري بيان. هنا راك صح. تقعد غير لو كوتي براتيك باغي تشوف لي زيكزيكسيون. دونك هذا هو الاساس. دونك غادي نديرو تي دي تاعنا تاع ليكزارسيس هذا اللي حليناه وندخلوا لا سال تي بي. دونك كي ندخلوا لا سال تي بي لابد يكون عندنا برومييرمون لورديناتور لا ماشين ويكون عندنا بيان سور الاخر l'idée تاعنا يكون افيش. دونك ها هو l'idée تاعنا اللي درنا الانستالاسيون تاعه. دونك نافيشي لكم je vais vous afficher ou bien je vais vous mettre dans la description le lien تاع la vidéo où on a installé le dev C++. غادي نعتبروه comme TP1. دونك TP1 درنا الانستالاسيون تاع لوتي اللي غادي نخدموا به اللي هو يسموه l'IDE dev C++ اللي غادي يسمح لنا باش نخدموا البرامج بالسي بلغه السي avec le langage de programmation C. Donc le raccourci تاعها في البيرو هنايا تاعي très bien parce que qui dit l'installation automatiquement il crée un raccourci في البيرو. Donc je vais cliquer على le raccourci هذا pour faire exécuter mon IDE. très bien. Donc voilà l'IDE تاعي. donc تلاحظوا على قلت لكم لا فيرسيون جديده هذه سي 5.11. لي فيرسيون قدام تاع سي يخدموا بالنسبه l'instruction de lecture يخدموا بالread. la version 5 تخدم بالscan F. très bien. جاي من كلمه scanner. donc la version 5.11 جديده عطيتكم كيفاش le lien pour la télécharger. maintenant une fois عندي le menu نروح الفايل. اوكي. maintenant غادي ما غاديش ندير نوبن ما غاديش نفتح فيشي ديجا كاين لا باغي نخدم فيشي جديد. donc عندي هنا دو تيب دو فيشي ou bien source file ou bien project. مانيش باغي ندير بروجي باسكو بروجي هو مجموعه من لي فيشي مازال ما وصلناش لهذيك المرحله. حنا باسكو انا مبتدئين غادي في الاول نديرو ان فيشي سورس اللي فيه البرمجه صديق حل التمرين باستعمال السي ان سول فيشي. دونك نكليكيو عليه يعطيني ليديتور دو تكست. هذا هو ليديتور دو تكست اللي يسمح لي باش نكتب البرنامج تاعي. اوكي تري بيان. علاه نسمو ايديتور دو تكست اون فونيتر اللي تسمح لي باش نكتب بروغرام تاعي بلغه السي. تري بيان. maintenant لاحظوا هو كي كريا سادير الكومبيلاتور كي كريا لو فيشي دار له هنايا untitled سادير كوم كوا ما كانش بالانجلي. هذه بالانجلي صافي دير بالفرنسيه سون ما عندهاش ان نو مازال يفون سوفغاردو غادي عاد نكتبوا بعد نديروا لو سوفغاردي في الديسك دور اللي غادي نحتفظوا به عاد ما عنده ليكزيكسيون لا كومبيلاسيون ليكزيكسيون. دونك حنا غادي ديجا نترجموا ديريكتومون هاد ليكزيرسيس. اوكي. دونك انا جو فيرمي هذا باش نخدم ديريكتومون البروغرام تاعي. تري بيان. دونك هذا هو الالغوريثم. دونك تحمل هذا الالغوريثم تاعك نورمالمون يكون مكتوب في ورقه وقلم باسكو تي دي ما تسحقش كيما قلت لكم ما تسحق لا ماشينه لا والو. تسحق
الورقه والقلم l'exercice ولا ماتيير غريز تاعك. ما معنى لا ماتيير غريز؟ لو باجاج، تكون مراجع الكور، تكون فاهم ما معنى اون افيكتاسيون، ما معنى اون فاريابل، فاهم كيف دير ان الغوريثم، الفورما تاع ان الغوريثم، تكون قاري الكور تاعك وفاهمه، تطبقه في التي دي باش دير لي هذا الالغوريثم. صاي انا احترمت الفورما، درت لو موكلي الغوريثم، درت لو نو ان الغوريثم، بوين فيرغول، لا بارتي ديكلاراسيون، لا فاريابل، البارتي تاع الكور تاع الالغوريثم، ديبي فان، كتبت لي زانستركسيون، عندي لانستركسيون دافيكتاسيون، ها هو السيمبول تاعها، عندي لا ليكتور، عندي ليكريتور. فوايي هادو كاع تكون قاريهم في الكور. هادو بور لو مومون غير البدايه، باسكو غادي تزيد تشوف دوطخ زانستركسيون يكونوا شويه معقدين على هادو. دونك لي طريقه الدراسه تكون كيما هاك، نقرا الكور تاعي، نفهم المفاهيم تاعه، نجي للتي دي نطبقهم على شكل الغوريثمي كيما هكا، ونروح لاصال تي بي تاعي. دونك غادي نطبق، عندي الغوريثم اسم تاعها اكزو 1. دونك من بعد نشوف كيفاش نعطي لو نون في لا سوفغارد. عندي لي فاريابل اكس واي سون برودوي دو تيب انتيي. دونك نجي ليديتور تاعي دو تيكست وندير. دونك قلنا قبل ما ندير اي حاجه الفون ندير ندخل لا فاري اللي يسموهم لي فيشي اون تيت، نديروهم بالانكلود لي فيشي اون تيت. اوكي قلنا اس تي دي بيبل ستاندار اي او بوين اش، صحيح هضرنا عليها. قلنا سي اون ليبريري، سي ان فيشي ليبريري، ان فيشي دون تيت اللي فيه لي فونكسيون دونتري سورتي، انبوت اوتبوت، اي او هنايا. تري بيان. دونك ديجا هضرنا قلنا اس تي دي سي ستاندار، I c'est input, O c'est output, ou H c'est hidden. Donc c'est un fichier, c'est une bibliothèque standard d'entrée-sortie. Bien. اللي غنديرها الانكلود باش كي نكتب باش كي نخدم بالسكان اف وبرينت اف يعرفوا ما يديرليش اون ايرور. تري بيان. من بعد قلنا ما نجموش نديرو ان بروغرام سي بلا ما نخدموا بالانت. دونك توجور بالمين. المين سي لا فونكسيون برينسيبال تاع لا بروغرام تاع تو بروغرام سي. كل ما يلقاش المين يدير لك سادير اون ايرور سانتاكسيك. دونك هذه الانت سي انتيجر bien integer en anglais. Donc, comment dire ça, c'est pas une erreur parce que par défaut, le type de la fonction c'est entier. Bien. Donc, on va faire même une fonction, etc. Donc, chaque fonction a un nom, on trouve deux parenthèses. C'est très important. بعد قلنا هنايا في اللونغاج سي نبداو قبل بالديبي والفان باش كيما البروغرام الالغوريثم قبل نديرو لا ديكلاراسيون في الالغوريثم قبل نديرو لا ديكلاراسيون عاد نبداو الديبي والفان هذه في الالغوريثم بصح في البروغرام سي لا قبل نديرو لو ديبي ولا فان بالاكولاد دونك تلاحظ باللي كي دير اكولاد دونطري اوتوماتيكمون يكري لك وحده دو سورتي دون ساجا كي دير وحده دو اون اكولاد اوفيرت اللي هي تاع الديبي يدير لك اوتوماتيكمون اون اكولاد فيرمونت اللي هي تاع لا فان باسكو كل بدايه عندها نهايه دونك الا كان عندي 4 بدايات في البروغرام تاعي يكون عندي 4 نهايات كون تنقص وحده يدير لك ايرور دونك هذه سي امبورطون تتماشى مع المنطق لكل بدايه نهايه لابد بيان سي بور سا ولادي قلت لكم سادير مالغ راكم تقروا لانفورماتيك وراكم تقروا مجال تكنولوجي وعلمي مي توجور دي في بالك ما راهش بعيد على المعاش جامي ما راه بعيد على حياتنا الحقيقيه باسكو حياتنا الحقيقيه مملوءه بالحكم وهاد لي زالغوريثم ان شاء الله كي تافونسو مليح لي زالغوريثم هي فكره تجي للانسان ويحاول يطبقها باستخدام الاورديناتور دونك هي فكره وتفكير من جاي من الواقع تاعنا دونك ديجا انا بور ما الالغوريثم هي حكمه دي فوا كاين غير حكمه كتكون كاينه في الحقيقه ونطبقها على شكل الالغوريثم وغادي ان شاء الله تكتشفوها اكثر مع الوقت بيان دونك دو ديبي والفان بعد لا ديكلاراسيون عندنا قلنا دو تيب انتيجر عندي لو اكس فيرغول y فيرغول somme virgule produit bon انا سميت somme تنجمو تسمو نيمبورط كال ونديرو توجور بوين فيرغول ما ننسوش بون هنا نجمو نزيدو ان كومونتير وانا الكومونتير كاع مليح يعاونك باش تفهم دونك نديرو الكومونتير في البروغرام نديرو هنا دو سلاش شفنا بلي في الالغوريثم الكومونتير نديرو سلاش ايتوال ونكتبو الكومونتير بعد نديرو ايتوال سلاش لا في البروغرام نديرو دو سلاش هكا ونكتبو البروغرام تاعنا نديرو هنا بارتي ديكلاراسيون اوكي ولادي تري بيان Maintenant, درنا لي ديكلاراسيون تاعنا هادو هما لي فاريابل بيان maintenant نروحو لو تريتمون نديرو un commentaire بلي كوم كوا غادي ندخلو في لو تريتمون دونك كي دي تريتمون سي لو كور دو الالغوريثم ولا دو بروغرام سادير هو اللي فيه التعامل مع لي دوني باش يعطينا النتائج دونك في الاول قلنا نديرو ان سكان اف عندنا ان لير هنايا دونك عندنا لير اكس و ايغريك لير اكس مع لي ايغريك لير ايغريك دونك شفنا لا سينتاكس نحترموها لا سينتاكس سي سكان اف نجم الواحد كاع حنا باش نكونوا سيور من الاخر نعطيكم ندوها كوبي كولي من ستادير من كما ديراج من الكور تاعنا باش نعرفوا بلي نحترموا هذيك لا سينتاكس اللي درناها
اوكي وشنو الطالب يتعلم كيفاش يخدمها سي سور اي سيرتان. دونك شفناها في كور 4 on va voir bien l'instruction entrée sortie ندوها copie coller ري pour voir